مشاهدينا الكرام، متابعي لقاء ميديا، مرحبا بكم معنا الان في هذا البث المباشر من مدينة الدار البيضاء، بالضبط بمنطقة الحي المحمدي. معنا الان الشهير بعدويه سي توفيق، اخ الفنان الكبير والشهير والغني عن التعريف الفنان عادل الميلودي، اللي كنضربوا ليه الف تحية وتحية بهذه المناسبة اللي نقدروا نقولوا انها مناسبة اليمه، ولكن هذا هو الواقع اللي عشناه وعاشوه معنا الناس ساكنة الحي المحمدي ديور الامان. معنا الان الساكنة كما قلت لكم، والناس اللي كبروا في هذا الحي هذا وكيعرفوا كل كبيرة وصغيره، والناس اللي كبروا مع هاد الناس او هاد الشباب الله يرحمهم الاستاذ معاذ اللي بدورنا كنعزيو العائلة ديالو ايضا بهذه المناسبة الاليمة، وكذلك عائلة الشاب الزبير الله يرحمهم اللي توفاو في ظروف غامضة. فاذا مشاهدينا الكرام غنخليكم مع الاخوة اللي غيتكلمنا على اشنو واقع في منطقة الحي المحمدي، وغنبداو بالاخ توفيق اولا. خويا توفيق مرحبا بك على قناة لقاء ميديا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، السلام عليكم. انا من الساكنة ديال ديور الامان من 83. انا داك الشاب اللي مات الله يرحمه ووسع عليه ضيقات القبور ما غاديش نهضر عليه، وما غنهضرش حتى على الاستاذ. هادو كلهم ولاد المنطقة، ولاد دربنا، الله يرحمهم ووسع عليهم ضيقات القبور، لان الدراري هادو من اطيب خلق الله. كيفاش ماتوا كيفاش انتحروا الله اعلم، داكشي كيبقى بينهم وبين الاله. انا ما عرفت حتى حاجة، وكنعزي العائلة ديالهم تعزية الحارة. المهم ما عليناش، اللي بغيت نقول لكم بان هاد الجوج اللي شفتو راه هادو غا بداية، راه كاين الناس هنا كتموت بلا انتحار كتموت. بغيت غير نعرف انا شي حوايج اللي بغيت نعرفها في هاد الناس هادو علاش انتحروا. اذا هاد الناس هادو ما كيديروا لا مخدرات، ما كيستهلكوا لا مخدرات لا والو، علاش انتحروا؟ اذا ما لاقينش الحي اللي غيسكنوا فيه، ما لاقينوش مزيان. تخيل دابا هاد الحي اللي حنا ساكنين فيه ما فيه لا مرافق، ما فيه لا تيرانات، ما فيه لا شي حاجة اللي غادي نستافدوا منها، شي حاجة اللي غنخرج ليها هاد الشباب. انا نساوني، انا كبرت صافي. انا تشوفوا انا هاد الشباب اللي طالعين فين غادي يخوي بنادم الطاقة الايجابية ديالو، فين غيديرها؟ بغيت غير نعرف فين غيدير هاد الشاب اللي طالع دابا، فين غيديرها؟ انا كندوي مع المنتخبين، الناس اللي انتخبنا عليهم، الناس اللي درنا لهم في ذاك الكرسي، الناس اللي وقفنا معاهم، الناس اللي درنا معاهم، فين هما؟ ما شفنا حتى واحد. 5 سنين دابا ما شفنا والو. دار الامان غادا وكتقشر بوحده، غادا وكطيح. الجمعيات كيجمعوها، كاينين جمعيات ها بزاف هنا في دار الامان، ولكن جمعيات بلا جمعيات، جمعيات دايرين ايد مع هاد المنتخبين، كيجيبوا لهم عباد الله وكيبيعوهم العجل، هذا غيديو للبحر، هذا كذا، يعطيو واحد البون ديال الدقيق، هذا يعطي واحد كذا، هذا واحد كذا، يامنوا عباد الله. والناس هنا نيه من اطيب خلق الله، هاد الناس ديال دار الامان غير نيه، شي تعطيه غير واحد شي حاجة قليله وكيفرح بها. اش غنقول لكم على هاد الناس هادو؟ ولكن راه كاينين واحد الجمعيات هنا ومن كثرتهم كيجمعوها ودايرين ايد مع هاد المنتخبين. منتخبين الدور ديالهم لا شيء، لا شيء. كيبانوا لكم نهار الانتخابات عاد كيبانوا، عاد كيقول لك حنا نديروا لكم، حنا نفعلوا لكم، حنا غنديروا هادي، حنا غنديروا هادي. حنا تا ما عرفت نوضنا عليهم شي 40 مرة على التيرانات، عاد ناضوا لهاد التيرانات كيصلحوا فيهم. شحال من خطره عيط الصحافة ديتهم لل terrain، وريتهم الكازوات مقطعين، وريتهم الصحافة الا يدخل بنادم ال24 يدخل بزاف شوف تيفي يشوفوا بزاف د الحوايج، يلقاو انني انا هضرت على هاد التيرانات، يلاه بداو كيصاوبوا فيهم. واش هاد المنتخبين قاموا المنتخبين عفوا قاموا بالدور؟ لا ما قاموا التيرانات، لا والو خويا، الله بداو كيصلحوا في التيرانات. ونزيدك هاد ال terrain اللي كيصلحوا فيه كاين، اش نقول لك، كاين ديب حلال وديب حرام. ما معنى ديب حلال وديب حرام؟ بحال دابا ال terrain هنا ديال القرب ديال الاصيل، هذاك مكلفة به واحد الجمعية، هاد الجمعية مشاو صوبوا ليه داك السلك ديال تيرانات القرب، ماشي القرب ولا terrain البعد كما قال السيد. وكاين terrain هنا عاوتاني ديال دار الامان مصوبين ليه grillage ديال الحبس، حاشاكم والله العظيم، وتمشيو تشوفوه الى grillage ما كيسمع ال grillage. علاش؟ حيت الاخر عندهم الجمعية جامعينا. وهذا ما عندوش جمعية، حيت دار الامان الزباله، دار الامان انتحروا فيها جوج شباب، وباقي محاولة انتحار عجد، الناس كتستهلك في المخدرات عجد، الشباب باقيين دراري صغار ما لاقينش فين يفرغ الايجابية ديالو، ما كاينش دار شباب، وما كاينينش مرافق، وما كاينينش تيرانات، وما كاينش، الدراري باقيين صغار كيبيعوا المخدرات وكيلعبوها في ال chantier، الكره كتلعبها في ال chantier. شحال من واحد ضربو موطور، شحال من واحد ضرباتو طوموبيل، وشحال غير في ال chantier. عباد الله كتلعب الكره في ال chantier، كيحطوا الحجرة في ال chantier. رجال الامن اخويا قايمين بالدور ديالهم 24 ساعة على 24 ساعة خدامين، والسلطة المحلية هي راه خدامه اخويا، ولكن كيبقى الامر ديال من؟ ديال المنتخبين. انا واحد الرسالة كنصيفطها اخويا لمن؟ كنصيفطها للسيد العامل، تحية للسيد العامل، هذا الراجل هذا راه تيخدم، ولكن خاص اللي يوصل ليه ال message. انا كنوصل ليه ال message نيابة على هاد الناس هادو. واخا توفيق، الا كان السيد العامل كيشوف معنا هذا المباشر، شنو تبغي الرسالة تبغي؟ انا كنوصل ليه يزير الصمته مع هاد الناس المنتخبين، يزير معاهم الصمته ويجيو يشوفوا هاد المنطقة هادي كيفاش دايرة، لا مرافق لا تيرانات لا دار شباب. هيا ليديك كانت قاعة الافراح هي في الاول ورجعوها ليديك، هادي راك هادي علاش وهي مسدودة دابا، جامعين فيها غير la ferraille. علاش اللي ما يحلوهاش دار شباب؟ علاش اللي هي السينما كبيرة دابا راه جاية 30 عام وهي مسدودة، علاش اللي ما يديروهاش حتى هي شي دار كتاب، دار شي لعيبة، المهم مكتاب فين بنادم يفرغ الايجابية ديالو. والو اصاحبي، والو والو والو، شي حاجة غتستافد من دار الامان والو. الناس كبار شادين تقاعدات بولادهم، كيخرج مسكين كياخذ من عند باه 20 درهم ولا 30 درهم ولا 300 درهم ولا كذا، فين كيديها؟ كيلقى واحد الكراج اش فيه؟ فيه 5 الماكينات ديال الرياشه. هاد الرياشه خصها تكون في مناطق اخرين. الرياشه كاينه عندكم؟ كاينه هنا باش تكون في مناطق الناس اللي لاباس عليها، جايبين الاحياء الشعبية. الاحياء الشعبية اش عندهم؟ اش عندهم؟ حنا نقولوا هاد الرياشه قانونية، قانونية في بلايص الناس الاغنياء. هنا الناس راه مكملة صاحبي، الناس راه عريانه، الناس راه كيشد الشهرية كيجيبها للرياشه باش يديها لولادو ولا يديها لمرتو، كيديها للرياشه. راه عيب، راه عيب هاد الشيء هذا. وراه الشيطان كيلعب ببنادم، راه واخا كتمطالع لدارك باش تطلع لهم خضرة كذا، كتبان لك رياشه عند الباب، كتدخل كتقول راه نصور واحد 4000 ولا 6000، كيدي لك 30000 في 5 ثواني، ماشي 5 دقائق، وفي 5 ثواني كتمشي لك. رياش كتريش، بنادم كيتريش اكثر من الدجاج. وهاد الدار الامانة خوتي خواتاتي، اقسم بآية الرحمن الى الناس ديالها من اطيب خلق الله، ولكن النية راه بحال الا عطيتهم شي حاجة بسيطة راه كيفرحوا بها. ولكن اش غنقول لكم، الدعوة لله لدوك الناس اللي ما باغيش يخدموا. توفيق، من الاخر بهذه المناسبة كيفاش كتمنى انك تشوف دار الامان؟ ما كرهتش نشوف دار الامان، دار الامان ما كثرش دار الامان، ما كرهتش اخويا نشوف دار الامان بحال اللي كانت في الاول. كانت دار الامان زوينة، وكانت اش غنقول لك، دار الامان كانت واعرة. كانت دار الامان اللي جيتي لدار الامان بحال مشيتي لعين السباع، بحال مشيتي لكاليفورنيا، كان هذا كيحترم هذا. دابا كتلقى الدراري صغار هاز جنويه تحت منه، تلقى دري هذا ضارب هذا، ديك النهار واحد محيد واحد يدو هنايا، ديك النهار واحد ضارب مخسرو، غير البارح خسر واحد. علاش؟ قرقوبي، الحشيش، الفانيد. انا ما نقولش لكم بان رجال الامن ما خدامينش، خدامين، ولكن كي غيديروا لهاد الناس؟ كاينين تجار ديال المخدرات، كاينين، ولكن هما معروفينش. كتلقى هذا كيمد لهذا، وهذا كيمد لهذا، وهذا كيمد لهذا. انا كنحيي رجال الامن 24 ساعة على 24 ساعة، كيجمعوهم كاملين، كيمشيو للمحكمة وكيطلقهم السيد وكيل الملك. مالهم؟ استهلاك المخدرات. ايوا التجار فينا هما اللي شدوهم السالك، عطينا اللي باع لك، سالينا اللي باع لك هالي الحبس من الاخر. وبنادم راه ما غيطيحش على الاخر الباطل. راه باينة اللي باع لك راه هو فلان. والمخزن راه ماشي دري صغير غيقول لي فلان غيمشي يجيبو، راه كيعرفوا تا هو واش كيبزنس ولا ما كيبزنسش. انواع ديال المخدرات اللي دايرة عندكم هنا في دور الامان؟ جميع انواع المخدرات، القرقوبي، اللصقه، الحشيش، البوفا، اللي بغيتيها كاينه. حتى البوفا كاينه. كلشي كاين، كلشي. انا غدا ولا بعد غدا يبانوا لك الرواح كيطيحوا على المباشر. خذها من عندي خويا، انا كنت واحد النهار خرجت في واحد الفيديو كنهضر على الالترا. الالترا مالو الالترا تا هما راه ما نعاودش لك شي مع شي، وراه ما كاين لا الترا لا والو، كاين الحرب بعضياتهم، غير الحرب بعضياتهم، ما كاين حتى حاجة والو، غير هذا مقرقب والاخر مقرقبين ونوضوها والدندن. ولكن رجال الامن قاموا بالخدمة ديالهم، صفاوهم، راه ما كاين لا الترا لا والو. الترا راه كيتمو غاديين وكيمشيو كيغنيو غاديين وتا كيوصلوا بحالاتهم. هادو راه السيوفه بعضياتهم، هادو راه ولاو مجرمين ماشي الترا، هادو مجرمين. وانا كنحيي السلطة من هذا المنبر هذا، وكنحيي السيد العامل باش يزير لينا هاد الناس، الله يرحم ليه الوالدين وعاش الملك من الاخر. واي سؤال عندك خويا مرحبا. دار الامان انا راه ولد 83، انا من الساكنة القديمة، من الساكنة القديمة ديال هاد الناس. هاد الدراري هادو راه كنعرفهم باقيين les jeunes، باقيين دراري صغار. وهاد الدري الزبير راه من اطيب خلق الله، راه كنت نضحك انا وياه، راه ما يهزش فيك حتى راسو اصاحبي. الا كان غادي على الخدمة كيعطيك السلام، ضروري السلام ما كتفرقوش، ضروري خويا كي داير بخير. معنى انه شاب خلوق، هو من اطيب خلق الله. ولكن انت كتشوف خويا كنقولوا سر معاك، كلشي بنادم دابا ما عندش شي واحد يقدر يقول فيه شي حاجة، لان هذاك سر الدام معاه. شوف علاش الله اعلم، هذاك الشيء كيبقى عند الله سبحانه وتعالى. وانا كنطلب من هاد المسؤولين اللي حنا انتخبنا عليهم ودرنا معاهم مزيان ووصلناهم ولحقناهم، يديروا معنا حتى حنا مزيان، يقادوا لينا هاد الحفرة هادي، يديروا لنا مرافق فين يعيش هاد الشباب. انا راه غدا ولا بعد غدا يعيط عليا انا عزرين، راه الشباب هادو اللي طالعين فين غادي يقراو، فين غادي يتعلموا، فين غادي يندمجوا؟ اش غيندمجوا بالمخدرات؟ حيت ما غيلقى ابسط حاجة هي المخدرات غيقرب لها، هذه ابسط حاجة غيوصل لها. هادشي اللي كاين خويا خواتاتي. هاك هضر واحد مع هاد الناس، هذا من الساكنة ديال ديور الامان، الدري هذا ها هو من الساكنة ديال ديور الامان. مرحبا بك اخويا، اشنو واقع في ديور الامان اخويا؟ قربك شوية الميكرو الله يحفظك. خويا دار الامان كتفتقد لجميع المرافق الاساسية اللي غيستافدوا منها الشباب ديال دار الامان، منهم دار الشباب ما كايناش. دار الشباب لهنا ما كيلعب كره، ما كيتريني full contact، ما كيلعب ليغا، اشنو غيدير؟ غيتبع البلية، يعني الفراغ كيعلم بزاف ديال الحوايج اللي ما مزيانيش. علاش ما يكونوش دار الشباب ويكونوا les salles اللي غيترينيو فيهم دار الشباب، الشاب اللي غيجي يفرغ فيهم ويمشي يطلع لدارهم ياكل وينعس؟ علاش ما يكونوش؟ علاش هاد الجمعيات اللي كاينين في دار الامان كاملين ما كيهتموش بالشباب؟ انا واحد النهار صدمني واحد في العمالة قال لي ما عرفتش شحال كيتعدوا الجمعيات بزاف في دار الامان، عمري ما عرفت السمية ديال شي جمعية. هيمتى كيبانوا في الانتخابات ولا كيبانوا في تفراق الكفاف، الا بغاو يفرقوا الكفاف ديال شي مرشح تما فين كيبانوا. ما على الناس البسطاء كيتفرقوا على الناس، راه الناس راه ما كيلقاو فين يلعبوا، الدراري الصغار ما كيلقاو فين يلعبوا كره، راه حشومه هادشي اللي كديروا فيه، راه عيب. الناس ما عندهمش فين يبركوا، جرادي زوينين ما كاينينش. اما بالنسبة للامن الوطني، الامن الوطني راه خدام، اي واحد يقول لك لا الامن الوطني ما خدامش دابا نعيطوا ويحضروا دابا هنا. الامن الوطني خدام، كلشي غادي، السلطة خدامه، تعيط على القايد دابا يجي. ولكن كتشوف ان الجمعيات والمنتخبين قايمين بالدور، ولكن اخويا هذوك ما قايمينش بالدور ديالهم، لا ما كنشوفوهمش وما قايمينش بالدور ديالهم. المقاطعة ديال الحي المحمدي ما قايمينش بالدور ديالهم نهائيا، يعني غياب المنتخبين بصفة نهائية. المدان ما كنشوفوهمش اخويا، كنشوفوهم نهار الانتخابات عاد كيجي يدوي معاك ويضحك معاك ويلعب معاك ويمد لك يديه وبدا يكبر لك، بدا يهزك في الكرايد وبدا لا خاصنا نديرو، خاصنا يبدا الوعود الكذابه. ونهار كتسالي الانتخابات ما كتبقاش تشوفو، حتى ليلة الانتخابات ديك الليلة ما كتبقاش تشوفو. واش كيكذبوا علينا حنا؟ واش حنا كاع هكا فينا السذاجة، كاع هكا حنا دمادم يجيو يكذبوا علينا وينافقونا، راه حشومه. رسالتك السيد العامل عبر هذا، رسالتي السعادة العامل يغربل، راه كاين الغربال يغربل، وهذاك الشيء اللي غيطيح من الغربال راه هو يشوفو بعينيه. يدير واحد لجنة مراقبة ويشوف الجمعيات اللي خدامين، يخلي لهم الجمعيات ديال اللي ما خدامينش يغربلهم ويحيدهم في حالاتهم. حيت هادشي راه مسؤولية امام الله، راه ماشي بنادم، راه مسؤولية امام الله سبحانه وتعالى. راه ماشي ساهل هادشي، راه الشعب هذا راه تبارك الله دار الامان راه فيها الالاف ديال الناس. دار الامان ماشي صغيرة ولا فيها 100 واحد ولا 200، راه فيها الالاف ديال الناس. واش كطالبوا اليوم؟ كنطالبوا اخويا بهاد دار قاعة الافراح ديال دار الامان، ديال دار الامان. علاش مسدودة؟ علاش ما يتخواش وتنقى ويديروا فيها واحد ال tapis ويدخل القرب؟ خاصهم يعطيهم الناس اللي يستحقوهم والناس اللي يتحملوا المسؤولية ديال الملاعب القرب، ماشي يعطيو لواحد يمشي باغا الفلوس، باغي يعمر جيبو. لا، خاصهم يعطيو الناس اللي يستحقوه. كلمة اخيرة. كلمة اخيره، الله يدير شي تاويل ديال الخير اخويا. دار الامان راه مهمشه من ناحية ديال الملاعب القرب ومن ناحية ديال راه مهمش. والو. ها؟ مرافق والو. مرافق ما كاينينش اصاحبي. دار الشباب ما كايناش، دار الامان عرفتي قداش راه بغيت تدور عليها خصك ربع ساعة باش تدور عليها. دار الشباب ما كايناش، فين غيلعبوا هاد الشباب؟ فين؟ وشو دار الشباب؟ وسيدنا الله ينصرو راه ما يقبلش هادشي، هادشي راه ما باغيش، هادشي راه ما كاينش، هادشي راه حشومه، هادشي راه عيب. راه بنادم كيشهموه، راه المسؤولين راه باز ليهم مع هاد الناس، راه كلشي ولا فيه القوالب والتحراميات. هاد الناس راه تعيا ما تحضي، راه تعيا ما تحضي في البشر، البشر ما كيتحضاش. الا بغى بنادم يقولبك يقولبك. هاد العامل هذا شحال قدو يحدا؟ هو فرد واحد، الا كانوا دايرين به 60 واحد مخلويط، اش غيدير هاد العامل هذا؟ هو électronique. راه الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. حنا كنقول لهم الله يهديكم والله يهديكم. اللي عنده شي مسؤولية يتحمل المسؤولية ديالو، يتحمل المسؤولية ديالو، راه مسؤولية امام الله سبحانه وتعالى. والله يجازيكم بخير على هذه الاستضافة هذه، الله يرحم لكم الوالدين، ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى يوصل الصوت ديالنا للمسؤولين باش يديروا شي حلول جذرية لهذا الشيء، باش ما يبقاش هذا الشيء يبقى السيد. راه حشومه كاع، راه الشباب اصاحبي كتضيع، الدراري تبارك الله من الخيرة ديال الشباب. راه ما تقولش زعما مات واحد الدري من اطيب خلق الله، واحد الدري الجمال والدين وكل شيء فيه، والعائلة ديالهم اطيب خلق الله، ناس ملتزمين. ومسكين الله يرحمه الله يغفر لنا وله، كذلك تا هو من اطيب خلق الله. ماشي زعما بنادم ياخذ عليهم واحد المسؤولين كما عرفت شكون هما هاك المسؤولين. راه خدام عند هاد المواطن، راك خدام عند المواطن، ماشي غدا بغيت تنفخ عليه وتصعب راسك ما عرفت شكون انت. راك انت مسؤول، راك خدام عندي، راك خدام عند المواطن، راه خاصك تحترم القوانين وخاصك تحترم سيدنا اش كان قال لك. هذاك الشيء اللي سينيتي عليه النهار الاول ملي بغيتي دير جمعية وملي بغيتي توقف، راه خاصك دير التزامات خاصك توقف عليهم، ماشي تبقى تقلب على المصالح الشخصية ديالك ولا المصالح ديال العائلة ديالك، ولا وتخلي المسؤولية اللي عطاك الله سبحانه وتعالى وعطاك الملك ديالك وعطاك الرئاسة ديالك وعطاك الحكومة ديالك. راه عيب هادشي كدير فيه، هادشي راه عيب اللي كديروا فيه. وحلوا العباد الله دار الشباب فين يترينيو. وانا عارفكم بغيتي ندمتوا على داكشي اللي درتو ولا غلطتوا. ها انتم دار الشباب، حلوا دار الشباب، خلوا العباد الله تريني. والدراري باغيين يترينيو عباد الله، الدراري كيديروا المصارعة، الدراري تبارك الله في دار الامان عندنا ابطال في دار الامان، عندنا الدراري كيهرسوا الحيوطه، باغيين يترينيو، باغي يتريني الليغا، باغي يفرخ، ديروا لهم فين يترينيو. شكرا لكم. ديروا لهم في ترينيو. واش من حقهم يترينيو ولا ماشي من حقهم؟ انا باغي نتريني، فين غنتريني؟ فين غنمشي؟ ما خلاوش لي فين تريني والو. كنبغيو نعرقوا ما كنلقاوش. نمشي لل City Club، انا غنمشي لل City Club غنمشي نخلص 1700 درهم ولا 1800. بنادم راه ما عندوش، بنادم راه ما عندوش، ما كاينش لا جرادي، ما كاينش جرده يريحوا فيها الناس، ما كايناش. والناس الاغلبية ديالهم هنا الناس كارينا بيوتا، الناس راه كارينا بيوتا. دابا ملي ريبوا الجرادي الناس راه زادوا الخل على الخميره، الناس راه بيوتا. تخيل معايا دار في دار لامان فيها 4 البيوتا وفيها طواليط وحده، والناس مكرفسه، الناس معذبة. كاين اللي كان مجوج ولده مسكين وحال ليه باب، ها هو سد داك الباب وها هو المشاكل. والله يحسن العوان. راه ماشي بنادم يبدا ياخذ ديك النظرة دي يقول كانوا الجرادي، راه الجرادي كانوا الناس مستافدين منهم، راه الناس كانوا مجوجين والدين الاولاد، راه الناس كانوا عايشين. راه كاين اللي مسكين ولده ما خدام ما والو وحال لي بيت كيقول لي بابا غنتزوج، نمشي يخليه يبقى يفسد. دار لي بيت ودار لي ناموسيه وعاونو باش يجوجوا تا هو يدير وليدات بحال الناس كاملين، سنة الحياة. شكرا لك اخويا، تبارك الله.